حتى التقييم اللي داروه تقييم غير بيناتهم، اجتمعوا بيناتهم واحد الآخر مكيفة وداروا شوية ديال الباوربوينت وقالوا التقييم لا هادي مزيانة، لا هادي ما مزياناش، وغادي نبدلو شي شوية وغادي نسميوها الجيل الأخضر. ولات واحد اللازمة الجيل الجديد ديال الإصلاحات وواحد المجموعة ديال الأمور. وملي كنجيو ما هو صحيح هو هذا. دابا ملي كنلقاو الطماطم ونحن على الأبواب ديال رمضان، ونسولوا دابا شحال كيديروا الطماطم، شحال كيديروا الخضر، شحال كيديروا. ولهذا حنا غير كنقولوا للسي أخنوش أنه عنده مسؤولية، والآن المسؤولية ديال وزير الفلاحة اللي حتى هو كان مشارك معه خلال هاد 17 سنة. فما يمكنش تسير 17 سنة وكنوصلوا لهاد النتيجة الكارثية وكنقولوا لا ما كاين مشكل. المسألة الثانية هو هاد القضية ديال تضارب المصالح. صيغيات، حنا راه ماشي كنقول لك الرأس المال المغربي، حنا مع الرأس المال المغربي، ولكن السي أخنوش إلا بغى يدير الاستثمار خصو يقدم الاستقالة ديالو من رئاسة الحكومة، ومرحبا به رأس مال مغربي يستثمر.